السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم الاخوات المهمات الغاليات؟ صحيحتكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. هنا البنات جيت نشارك معكم مسمنات اقتصاديين وزوينين بواحد الحشوه زوينه. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ندوزو البنات طريقه التحضير. كناخذ جوج ليف ديال دقيق الفورس نغربلو، وزلافه ديال الفينو، الملحه، وراس معلقه صغيره ديال الخميره ديال الخبز، الماء دافي باش نجمعوا العجينه، ومعلقه كبيره ديال العسل. العسل على حسب باش يجينا غير مذهب ويجينا هكاك مكيرمل، كيجي البنات زوين. اللي ما بغاش يدير العسل ماشي مشكل. كما قلت لكم الماء يكون دافي حيت الجو شويه بارد باش نجمعوا العجينه. كنبقى على هذا الشكل هكا حتى كنجمع العجينه ديال هذا المسمن، ما تكونش قاصحه وما تكونش جاريه بزاف، ندلكوها. كنتمنى البنات تجربوا هاد المسمنات، كيجيو زوينين وكيجيو بنان، والحشوه ديالهم اقتصاديه وسهله ما فيهاش بزاف ديال التعقيدات. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا الخبر، وتوجدوه ان شاء الله. هو رمضان جاي، توجدوه في الطبيله ديالكم في مائده الافطار ان شاء الله. نوعوا به. كنتمنى يعجبكم الفيديو وبقاو معايا. هنا البنات غادي ندلك هذيك العجينه مزيان، ندلكها مزيان مزيان، خاصها تدلك. كما دلكنا العجينه مزيانه البنات كتجينا زوينه في المسمن، كيجينا مورق هذا المسمن. هنا من بعد ما دلكات العجينه مزيان كتولي على هذا الشكل هذا. البنات خدات لي داك الكاس ديال الماء كامل، بقى فيه غير هاد شويه، غير هاد شويه اللي بقى في الكاس. كما قلت لكم ما كتجيش العجينه قاصحه وما كتجيش تاني جاريه بزاف، باش ملي نعاودو نورقوا فيها ونعمروهم ما غيعذبوناش. غادي نغطي هاد العجينه بشي ميكا ولا سلوفان ونخليها ترتاح. كما ارتاحت مزيان وشكرا البنات على التعاليق ديالكم الزوينه. الله يخطيكم، شكرا لكم بزاف بزاف. كنخليو هاد العجينه ترتاح صافي ونمشيو نقضيو حاجه حتى كترتاح. المهم هنا من بعد ما ارتاحت العجينه وضاعف الحجم ديالها واحد شويه، غادي ندوز باش نشكلهم كويرات. كنحتاج الزيت نباتيه وشي بلاطو فاش نحط هذوك الكويرات. غنبدا نشكل فيهم كويرات البنات، كويرات على حسب. بغيتيهم كبار كبري، بغيتيهم هكاك صغار ولا في القياس على حسب نتي واشنو بغيتي الحجم ديالهم. كنبقى على هذا الشكل حتى كنسالي ديك العجينه كامله. وندهنهم هكاك شويه بالزيت. شوفوا العجينه كيفاش كتكون مطلوقه ومدلوكه ومرتاحه، كتجي زوينه البنات. غادي ندهنهم هكاك من الفوق باش ما يديروش ديك القشره البنات. وغادي نغطيهم ونخليهم يرتاحوا واحد شويه. كما ارتاحوا كيجيو هاد المسمنات زوينين البنات. هنا ندوزو للحشوه. الحشوه راه البنات اقتصاديه وسهله ودغيا كتوجد. كنحتاجو الزيتون كحل اللي كيكون مقطع على داك الشكل. كنحتاجو الزعتر،
الزعتر منقي غير واحد شويه، والجبن. هنا كناخذوا الثومه بودر وشويه ديال البزار. وهنا عندي تقريبا واحد 2 معالق ديال الزيت البلديه. هذه هي الحشوه البنات، راه اقتصاديه وسهله. كناخذوا هذا الزيتون كنديروه في هشوار، كنزيدوا عليه الزعتر وكنزيدوا عليه داك راس معلقه صغيره غير واحد شويه البزار والثومه بودر. وكنطحن هاد الحشوه هاد الحشوه البنات هي اللي غادي نعمر بها المسمنات ان شاء الله. من بعد ما طحنات، بعد ما طحن داك الزيتون والزعتر وداك شويه البزار. ما كنديروش هنا البنات الملحه حيت الزيتون كيكون مالح واحد شويه. البنات نسيت ما قلت لكم، الزيتون كنغسلوه هو الاول، كنغسلوه ونخليوه في شي صفايه هكا ولا في شي شبيكه حتى كيتسقطر مزيان، حتى كيتسقطر باش ما يبقاش فيه الماء. اللي كندوزوها البنات نديروا ليها الطريقه هذه، نطحنوه. شوفوا البنات من بعد ما طحن غادي نزيد عليه الجبن. الجبن على حسب شحال غديروا. انا هنا تقريبا درت شي 3 المعالق، ولكن راه كبار البنات. كيجيو بهاد الجبن وهاد الزيتون والزعتر كيجيو زوينين ومذاقهم واعر. كنزيد نزيد الزيت البلديه تقريبا تما غير 2 معالق، وداك شويه اللي بقى في الكاس راه ما غير شويه، تقريبا 2 معالق كبار ديال الزيت البلديه. ونسيت البنات هنا عندي معلقه كبيره ديال المعدنوس ماشي القزبر. معلقه كبيره ديال المعدنوس. وكنخلط هذيك الحشوه، نخلطها مزيان حتى كتولي على هذا الشكل هذا. هذه هي الحشوه اللي غنعمروا بها ان شاء الله هاد المسمنات. وهنا البنات عندي الزبده دايبه، خماره وحده ديال الحلوه، وهنا عندي الفينو. هذا هو الخليط اللي غادي نطلق به، اللي غادي نورق به هاد المسمنات. كنزيد الفينو على الزبده تقريبا دوك 4 المعالق كبار ولا 3. كنزيد عليهم هاد الخماره حمراء. البنات هاد الخلطه كتجيب المسمن مورق كيجي محلول وزوين. كنزيد هذيك الخماره وكنحرك مزيان مزيان. الزبده البنات راه دايبه وحتى بدات كتبرد. اللي زدنا ليه هذاك الفينو وزدنا ليه هذيك الخماره. هنا غادي ندوز نورق هذوك نبسط هذوك المسمنات ونزيدهم هاد الخليط هذا ديال الزبده وديال الفينو. شوفوا البنات كتسرحي المسمنه وكنديروا ليها بحال شكل المسمنه المربعه. كنسرحوها على هذا الشكل، كنزيدوها هذا الخليط هذا وكنطويوها بحال المسمنه المربعه عادي ساهله على هذا الشكل هكا، وكنحطوها ترتاح. نعاود معكم البنات باش تفهموا. كنورقوا هاد المسمنه هكا، نطلقوها مزيان مزيان، كنطلقوها بالزيت وكنزيدوها هذاك الخليط. ملي كنورقوها هاد الخليط البنات راه كيجيب المسمن مورق من الداخل ومحلول كيجي زوين. وكنطويوها المسمن العادي بحال هكا. كنبقى على هاد الشكل، كنبقى على هاد الطريقه حتى كنسالي المسمن ديالي كامل. وهنا البنات غادي ندوز باش نعمر المسمنه البنات. شوفوا ما كنطلقش المسمنه بزاف، كنحاول نقرص غير دوك الجناب. الوسط كيبقى ما كنقيسوش بزاف. كندير ديك معلقه هكاك ديال داك الخليط وكنحاول نجمع بحال شكل البطبوط، بحال شكل البطبوط اللي كنعمرو. وكنحتاج هنا شويه تاع الفينو باش نسد هذوك الجنيبات باش ما تحلش ليا كتولي هاد المسمنه بحال الملويه. نعاود معكم الثانيه. كيف ما كتشوفوا البنات راه كنقرص غير الجنيبات، الوسط كنخليه. كنديروا الحشوه الوسط وكنحاولوا نجمعوا بحال شي كميميزه، وكنعاونوا بهاد دقيق الفينو باش نسدوا هادوك باش ما يتحلوش. نعاود معكم واحده اخرى. كما كتشوفوا راه كنقرص غير الجناب، الوسط راه ما كنقيسوش
باش منين نعود كنقرص في المسمنه نبي نطيبها ما تحلش ليا هذه مسمنه. كنبقى على ديك الطريقه حتى كنسالي البنات هاد المسمن كامل. صدقوني البنات هاد الحشوه كتجي بنينه، كتجي زوينه. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وتجربوا هاد الوصفه هادي وتعجبكم، بالاخص البنات المبتدئات. وكنتمنى البنات الا شفتوا الفيديو حتى لهنا ما تنساونيش من واحد اللايك واشتراك في القناه باش يوصلكم ديما الجديد. وشكرا لكم البنات. لهلا يخطيكم هنا البنات راه انا دايره المقله كتسخن. غادي نبدا نبسط هاد المسمنات هادو. كنبسطوهم وما نحاولوا ما نقرصوش بزاف باش ما يخرجش لينا داك الحشوه. عادي البنات راه ساهله الطريقه وراه ماشي صعيبه. كنبقاو نقرصوا الجنيبات ونقرصوا الوسط غير شويه ونشعلي المقله ديالنا ونبقاو نخبزوا بشويه بشويه. ها هما البنات كيفاش كيطيبوا، كيجيو زوينين. كنتمنى يعجبكم وتجربوه وتردوا عليا الخبر. انا هادو البنات راه كنديرهم في رمضان بزاف، راه كيعجبوهم في رمضان. داكشي علاش قلت نشاركهم معكم حتى نتوما يقدروا يعجبوكم وتجربوهم حتى نتوما لوليداتكم ان شاء الله. كنبقى البنات نخبز بشويه بشويه حتى كنسالي. كنرشوا المقله بشويه ديال الزيت. كنرميو المسمنه ديالنا ولا الملويه، سميوها كما بغيتو. كانت مربعه في الاول دابا ولات دايره. وكنقلبوا كنبقاو ندوروا هكا في المسمنه بشويه بشويه باش ما تحرق ما حتى شي حاجه. وراه كيتنفخوا البنات. وانا البنات كنقول لكم الا جربتوهم بالصحه والراحه كنعاود نزيد وحده اخرى طيب. تبارك الله هذيك جوج زلايف ديال الدقيق الفورس وزلافه ديال الفين وراه كتخرج كميات تبارك الله كثيره. وهنا البنات من بعد ما طاب انا درتو في هاد الطبيق هذا باش يبردوا. وهنا ها هو وجد كيجي على هذا الشكل هكا. راه كيجي زوين البنات جربوه. كنتمنى يعجبكم. كيجي المسمن مورق. هنا الفيديو انا مزرباه كيجي المسمن مورق وعامر بديك الحشوه. كيجي زوين وكيجي بنين. وها هو المسمن ديالنا راه واجد. وهنا كنقول لكم البنات شكرا لكم بزاف بزاف على التعليق ديالكم اللي كتخليو ليا ولهلا يخطيكم. وهنا البنات كنقول لكم بسلام عليكم الى فيديو جاي ان شاء الله.